انا انا مدمن على فكره. انا مش مجرم ولا قتال قتله. الإدمان فخ بيقع فيه كتير من الشباب، واللي بياخد معاه فترة كبيرة من عمره وبيحول حياته لمجرد يوم واحد بيتكرر أكتر من مرة. من أول ما يصحى لحد ما ينام ما بيعملش حاجة غير إنه يدور على المادة اللي تفصله عن العالم، لحد ما بيجي وقت عليه ويلاقي نفسه بيخسر كل حاجة، أهله وأصحابه وشغله، بيخسر حياته. فيحاول يخرج من السكة دي، ولكن بيتفاجئ إنه خلاص الإدمان اتمكن منه ومش قادر يبطله. وفي الوقت اللي بيطلب فيه مساعدة من اللي حواليه بيبصوله إنه مذنب ومحدش بيحاول يساعده. ولكن هل هو فعلا مذنب ولا هو ضحية للضغوط والمشاكل اللي خلته يوصل للمرحلة دي؟ انا بقيت عامل زي الغريق، محتاج لو بس حد يمد لي ايده. السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، عاملين إيه؟ يمكن فيديو النهاردة من الفيديوهات المهمة واللي كنت حريص جدا على كل معلومة بتتكتب فيه، وده لأن مشكلة الإدمان دي مشكلة ممكن تغير حياة عيلة بالكامل بسبب إن فيها فرد واحد وقع في فخ الإدمان. وزي ما احنا بنشوف كل يوم من جرائم ومصايب كتير بتحصل بسبب ناس كان تحت تأثير المخدرات، فواحدة واحدة كده هنتكلم عن الموضوع بكل جوانبه، وأنا كمان مقسمهولك، فلو أنت حابب ترجع لأي جزء بعد كده تقدر ترجع له. ولكن في البداية دوس لايك للفيديو واشترك في القناة عشان تعرف ترجع لأي فيديو بعد كده بسهولة. أول حاجة لازم نعرفها إيه هو تعريف الإدمان. الإدمان عموما هو اضطراب في الدماغ بيتسم بارتباط قهري بمحفزات نظام المكافأة بالرغم من النتائج الضارة. معناه إيه الكلام ده؟ ببساطة كده في حاجة في دماغك اسمها نظام المكافأة. لما بتعمل حاجة أو بتاكل حاجة معينة الدماغ بتفرز مواد من ضمنها مادة اسمها الدوبامين بتخليك سعيد ومبسوط. زي مثلا لما يكون عندك طفل صغير وتقول له لو عملت كذا هديك شوكولاتة، فيعملها فتديله المكافأة بتاعته، هيعملها أكتر من مرة عشان في كل مرة هو عارف إنك هتكافئه بالشوكولاتة دي. نفس الفكرة، ولكن طبعا الدماغ في أوقات كتير بيفرز الدوبامين نتيجة لأفعال ممكن تكون بتضر بالجسم، ومن هنا بيجي الإدمان. وطبعا في انواع كتير من الادمان، ولكن من اخطرهم هو ادمان المخدرات. انتشر ادمان المخدرات بين الشباب وبيفضل مستمر معاه فترات كبيره، وبيفضل يضر جسم الشخص المدمن على المواد دي. بس يا ترى عمرك سالت نفسك ليه الشخص بيبدا في تعاطي المواد دي اصلا؟ في القرن اللي فات عملوا تجربه جابوا فيها قفص فيه فار، وما كانش في القفص ده غير ازازتين، واحده فيها ميه عاديه والتانيه ميه مخلوطه بمخدر، ولقوا ان الفار منجذب للميه اللي فيها مخدر، وده لانه ما كانش عنده اي حاجه يعملها ولا حتى حد معاه، وفضل يشرب فيها لحد ما مات بجرعه زياده. فجه في سنه 1978 في كولومبيا البريطانيه بكندا عالم النفس بروس الكسندر عمل تجربه وسماها حديقه الفئران. في التجربه دي جاب مجموعه من الفئران وحط لهم العاب وانفاق وجبن وكل حاجه بتحبها الفئران دي، وجاب برضه ازازتين من الميه، واحده فيها ميه عاديه والتانيه فيها ميه بمخدر. الغريب بقى ان مفيش ولا فار قرب للميه اللي فيها مخدر دي، وكانوا بيستمتعوا بحياتهم، ولما يحتاجوا يشربوا كانوا بيشربوا من الميه العاديه. وده بيوضح ان الادمان ممكن يكون بسبب عدم وجود الظروف المناسبه انك تعيش حياه طبيعيه. ناس كتير بيكون عندها مشاكل وضغوطات وبيهربوا من المشاكل دي بشرب المخدرات، وهم فاكرين ان ده هو الصح وانه كده هيكون احسن، ولكن هو لا يزيد الامر الا سوءا. ممكن تسمي ده ضعف، ممكن تسميه انعدام اراده، ممكن استسهال، وممكن يكون ملقاش حد يخف عليه معاناته فاضطر انه يلجأ للمواد دي عشان يقدر ينسى. ومش كل المدمنين وحشين على فكره، يعني انت ما سمعتش قبل كده بيقولوا على واحد مدمن والله ده شخص كويس بس لولا الهباب اللي بيشربه ده، او ده كان ابن ناس بس اصحاب السوق هم اللي عملوا فيه كده؟ وكتير من الجمل اللي بتسمعها على شباب مشوا في سكه الادمان وحياتهم اتغيرت للأسوأ. انا ما كنتش مرتب لكل ده انه يحصل، بس حصل. في محاضرة سمعتها الدكتور اسمه جيبور ماتيه كان بيتكلم فيها عن الإدمان، وبصراحة في المحاضرة دي سمعت أحسن تعريف للإدمان. كان بيقول إيه بقى؟ قال إن الإدمان مش اختيار أي حد يقدر ياخده، وكمان هو مش مشكلة أخلاقية ولا ضعف في الشخصية ولا حتى فشل في الإرادة. الإدمان هو الشكل اللي بيصوره المجتمع. الإدمان في الحقيقة هو استجابة للمعاناة الإنسانية اللي بيتعرض لها الأشخاص دول، وإن كل المدمنين اللي هو كان بيعالجهم مروا بأزمات ومشاكل فترة من فترات حياتهم. الإدمان في الواقع هو محاولة مؤقتة للهروب من المعاناة. ممكن في البداية الشخص المدمن ما يكونش مقدر فعلا خطورة اللي هو داخل عليه، هو كل اللي همه إنه ينسى المشاكل اللي هو فيها دي. يعني الموضوع معاه بيمر بكذا مرحلة. في البداية بيكون مرحلة التجربة، بيجرب مادة هو فاكر إن هي هتنسيه همومه، وبيبقى خايف جدا لأنها حاجة أول مرة يجربها، فبيبقى متردد، وفي نفس الوقت الشعور اللي جواه بيقول له جرب،
هو ده الحل الوحيد لمشاكلك دي، فبيضعف وياخدها. وطبعا عشان اول مره ممكن يتعب في بدايتها، ولكن تاثيرها عليه بينسيه التعب ده، وتلاقي مراكز المكافاه في دماغه اشتغلت، اللي هو انت دخلت السكه دي اتفضل احلى دوبامين عليك، ويحس بسعاده وانبساط وهمي. بتعدي اول مرحله ويخش شويه شويه في المرحله اللي بعدها، مرحله تعاطي المناسبات. عادي زي ما بيقولوا، كل سفريه مع اصحابي، كل ما نخرج في حته معينه يبقى الجو فيها لطيف ونشرب. ما هو مش هيخرج مع اصحابه ولا يسافر عشان يفضل فاكر مشاكله وقرف البيت وهموم الشغل. الباشا عاوز يفصل من جو الكآبه ده، فيبدا يشرب تاني، بس المره دي مفيش بقى تعب ولا حتى التردد اللي كان موجود في اول مره. هو غايب عن الدنيا خالص ومش حاسس باي حاجه غير انه يفكر في ولا حاجه. فيرجع من السفر تاني للهم والمشاكل، ويقول لك انا هفضل مستني لحد ما اسافر تاني ولا اخرج، انا محتاج اشرب عشان انسى. وهو خلاص اتعود انه يهرب وما يواجهش مشاكله. اول ما يحصل حاجه يروح يجري يشرب عشان يبعد عن القرف ده كله. فطبعا مش هينفع معاه ان هو يستنى السفريات دي بقى. وهنا بتيجي المرحله اللي بعدها، وهي مرحله التعاطي المنتظم. طبعا الجرعه اللي كان بياخدها ما بقتش تظبطه دلوقتي، محتاج جرعه اكبر عشان يعرف يتعامل مع الناس دول. فيشوف صحابه اللي زي حالاته ويقول لهم كل خميس نقعد سوا نضرب، طب يوم ويوم ننزل نتعامل، ويستغل اي فرصه هم موجودين فيها عشان يروحوا يضربوا. كنا فاكرين ان احنا كده مش مدمنين، وطبعا كنت بقول لهم انا لو عاوز ابطل هبطل، انا بشرب بس كده عشان قرفان شويه. وطبعا لما بيبدا يدمن بتبتدي تظهر عليه سلوكيات الادمان دي، زي انه ما يفكرش في حاجه غير المخدرات. يعني انا هخلص الشغل او الجامعه وهروح اشرب، انا خلاص كلها 5 ساعات واشرب. وشويه بشويه الكميات اللي كان بيشربها ما بقتش تجيب معاه نتيجه، فيبدا ان هو يزود الجرعات عشان يوصل لنفس الحاله اللي كان فيها اول مره. والحقيقه ان عمره ما هيقدر يوصل لها، ودايما بيكون حريص انه معاه كميه من المخدر متشاله على جنب عشان اول ما الوقت يسمح يتعاطاها على طول. ومن السلوكيات دي انه بيصرف كل اللي معاه على المخدرات، ولما بيخلص الفلوس دي بيبدا ان هو يلجأ للسلف مثلا او السرقه عشان يعرف يجيب المخدرات اللي هو محتاجها. وطبعا لو حاول انه يبطل في اي وقت من الاوقات بيتعب وما يقدرش يستحمل التعب ده، سواء كان جسدي او نفسي، فبيضطر ان هو يرجع تاني. والحقيقه ان الادمان بيغيرك تماما وبيخليك واحد تاني، واحد انت اول مره تشوفه، اسوأ نسخه منك. ودي صور لناس قبل وبعد الادمان، شايفين شكلهم اتغير ازاي؟ كبروا 100 سنه. اللي يشوفهم بعد ما دخلوا في الادمان ما يقولش ان هم دول نفس الاشخاص. المصيبه بقى ان الضرر ما بيبقاش على المدمن بس، ده بيبقى كمان على عيلته، والده ووالدته وزوجته واولاده. الضرر بيبقى على المجتمع ككل، كله بيتأذي منه. كم مدمن امه ماتت بالقهر عليه، كم واحد ابوه اتبرى منه، كم مدمن مات بجرعه زياده وساب وراه عيال اتيتموا وزوجه اترملت، كم واحد كل يوم بيعمل مصيبه يقتل ولا يذبح وهو مش في وعيه ويضيع مستقبل ناس تانية ملهاش ذنب. الحقيقه انا مش بكلمك عشان أأنبك على قد ما انا بكلمك عشان افوقك. انا عارف ان الموضوع مش سهل، ولكنك لازم تحارب. حارب عشان اللي معاك، حارب عشان نفسك. هنا وفي الحته دي لو انت ما عندكش الاستعداد انك تبطل وعاوز تستمر اقفل الفيديو. اما بقى لو انت عاوز حياتك ترجع لك تاني وتعيش انسان طبيعي كمل معايا للاخر. اول حاجه خليني اسالك سؤال، انت ليه عاوز تبطل الادمان؟ لازم تجاوب على السؤال ده عشان تعرف تبطل، وده لانك لازم يكون عندك دافع اصلا. لازم تحط الاجابه دي قدامك ليل نهار عشان تعرف انت رايح فين وهتحقق ايه. والتعافي من اي ادمان بيكون متقسم جزئين، جزء جسدي وجزء نفسي. الجزء الجسدي بيكون الفتره اللي بيخرج فيها المخدر من الجسم، ودي ما تبقاش طويله، بيبقى فيها اوجاع وتعب شديد، ولكن مع الوقت بقى في وسائل بتخفف من التعب ده. وحتى دلوقتي في ناس بتحبس نفسها بالاسبوع في البيت وياخد مسكنات لحد ما يعدي بالمرحله دي. ولكن الحقيقه ان ده الجزء الاسهل، يعني التعب اللي بيجيلك ده والاوجاع اللي هتحصل الاصعب منها هو الجزء النفسي. فكره انك حياتك كانت ماشيه برتم معين ووقتك كله كان رايح لتعاطي المواد دي، فطبعا لما بتبطل بيبقى عندك فجوه في حياتك ووقت فراغ مش عارف تملاه ازاي، ودايما الانتكاسه بتيجي بسبب ده. يعني انا فاكر وانا ببطل سجاير، وبمناسبه هيظهر لك فيديو كده في الاي اللي فوق هيقول لك انا بطلت فيه سجاير ازاي. الموضوع معايا كان في العاده، وازاي انا كنت متعود على التدخين ورابط اوقات واماكن كتير بالتدخين، وكان الحل ان ابعد عن الاماكن دي واستبدل العادات اللي كنت بعملها بعادات تانية احسن. والنهارده انا بقالي حوالي سنه ونص اهو من غير ولا سجاره. الفكره انك لازم تكون مقتنع انك مدمن على ماده، ولكن انت كل يوم بتبقى اقوى منها، وكل ما زادت قوتك كل ما قدرت تبعد عنها اكتر. واوعى تتغر عشان ما ترجع لهاش تاني، عشان في ناس لما بتبعد شهر ولا شهرين بيفتكر انه خلاص كده مش هيرجع وانه بطل، ولكن بيتفاجئ انه بيرجع يتعاطى تاني وبيهدم كل اللي بناه. وزي ما قلت لك في البدايه ان المدمن مش بس بيضر بنفسه وباهله، هو كمان بيضر بالمجتمع بتاعه. وعشان كده دلوقتي هتلاقي مستشفيات ومراكز تأهيل في بلادنا، وتقدر تتواصل معاهم عشان تعرف تتخلص من الادمان، وعشان كمان تقدر ترجع تكون شخص طبيعي. اعترف انك بتمر بمشكله وابدأ حلها
عشان تعرف تعدي منها. خلي دايما قدام عينيك كل احبابك اللي انت ضرتهم واللي لسه بتضرهم بسبب ادمانك. مفيش حد اتولد مدمن، وطالما في ناس قدرت تبطل انت كمان هتقدر تبطل. الموضوع كله هنا في عقلك. كلنا عارفين الادمان اخرته ايه، يا سجن يا موت. واعتقد انت مش عاوز حاجه من الاتنين دول. فوق قبل ما توصل لحاجه فيهم، فوق قبل الاوان ما يفوت. اشوفك على خير. سلام.